كاين هذا الموديل 16 درهم. وهذا الشيء الاخوان باش تعرفوا هاد الموديلات كاملين راه بال remise. هذه normalement خاصها تكون 18 درهم، حيدوا لكم درهم ديال ال remise، بقات 17 درهم. كدير réclame هكا، تقدر تكتب 2000 درهم بحال هكا، بهذه الطريقه هذه. ها هي هذا الموديل كتبناه هكا. نجيبو الموديل تا هو نحطو الصف هنا، الموديل الاخر نحطو الصف ديالو هنا، الموديل الاخر نحطو الصف ديالو هنا، ونشد واحد 3 متر. دابا غادي نمشيو للصنداله ديال لودو. الصنداله ديال لودو هي اللي معروف الثمن ديالها، كتراوح ما بين 10 دراهم، 11 درهم، 13 درهم، ولكن راه ماشي كتباع سيريات، كتباع كارطونه. فيها بشحال الاخ كارطونه ديال الام هاد؟ شحال فيها؟ نجيو لهاد الموديل الثالث، خدينا منه série. ها الشكل ديالو كيفاش مخدوم، كتجي حتى لهاد الفان هنا وطالع شويه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا la vidéo الإخوان غادي نتقداو لواحد المتتبعين واحد 2300 درهم ديال الصندالة. هذا المتتبع أول مرة غادي يدير البيع والشراء، التجارة، استشر معنا وعطيناه معلومات على التجارة واقتنع وصيفط لنا 2300 درهم باش يدير التجارة ديالو ان شاء الله. كنتمناو حتى هو يبدا في التجارة ويكون بحال الاخوان اللي دازو من قبل منه، بداو التجارة ديالهم وكان عندهم تخوف، الحمد لله باعوا وشراو وعطات التجارة الثمار، وعاودوا تواصلوا معنا باش نتقداو اليوم سلعه اخرى في نفس السلعة اللي صيفطنا اليوم والجديد بطبيعة الحال. هذا الشيء كيزيد يفرحنا الاخوان حنا، حقاش كنقولوا من بعد الله حنا اللي كنا السبب، كيزيد يخلينا نشجعوكم ونكتشفوا لكم سلعه جديدة باش تخدموا عليها نتوما. وطبيعه الحال ما نساوش ريوسنا، حتى حنا غادي نخدموا عليها. اخوان، باش ما نطولش عليكم في الفيديو، ان شاء الله غادي ندوزو هاد السليعه اللي غنصيفطو للاخ ديالنا. الاخ كريم راه كيعمر في ال bon كيف العاده. راه حنا جمعنا الاخوان، عندكم تصحابوا ديك السلعة كاملة راه 2300 درهم، لا، غير مداوى غير من هنا. الله يجعل شي بركة. خاص غير الاخ اللي غتوصلوا السلعة يستف ليا هادشي كامل، ما يبقاش يخرج به اربعة بياسات من الموديل. وصلوك ستة بياسات من الموديل، ستة في كاع الموديلات. والطريقة ديال التفتاف راه déjà كنا كنحطوها لكم فريزات فيديوهات القدام. بالنسبة للاخوان اللي يلاه التحقوا، حتى هما خاصهم يستافدوا معنا طريقه التفتاف. كاين اللي عارف منكم، كاين البعض اللي عارف منكم كيفاش يستف السلعة، والبعض اللي باقي مبتدئ ما عارفش كيفاش يستف السلعة. الستاف ماشي شي حاجة اللي صعيبة او شي حاجة اللي خاصك تقرا عليها او شي حاجة اللي خاصك تتعلم ليها واحد المدة طويلة. الستاف غتعلم ليه من هاد الثانية اللي غادي نعطيك ولا هاد الدقيقة. ها الصنداله كيفاش تستفى الاخوان. ها هي، انا واقف ورا الصنداله، الناس كيدوزو من هنا الماره، ديما الصنداله تشوف في ال client بحال هكا وتجيب الصنداله بحالها. دابا هاد الموديل هذا، يوسف واحد الدقيقة شد لي التليفون. هاد الموديل هذا عندنا فيه ستة البياسات، ها هما غنحلوهم هكا. الميكا ديما نحتفظوا عليها باش نرجعوا الصنداله للميكا الا ما تباعتش. الطريقة كيفاش تخدمش عشوائي، حاول ما تخدمش عشوائي، خدم بنظام، النظام هو كل شيء. Présente ديال السلعه، كيفاش كت présenter السلعة هي اللي كتخلي السلعة تباع. الا ما عرفتيش كيفاش تستف السلعه، راه السلعة واخا يكون عندك الذهب ما غتبيعوه. هذه بالنسبة للاخوان اللي عندهم غير 2000 درهم، 2500 درهم. اما اللي عنده مليون راه كتكون طريقه اخرى. اللي عنده مليون، اللي عنده 2 مليون، راه كيكون العرام هذيك الساعة كدير réclame. هكا تقدر تستف 2000 درهم بحال هكا بهذه الطريقه هذه. ها هي هاد الموديل ستفناه هكا. نجيبو الموديل تا هو نحطو الصف هنا، الموديل الاخر نحطو الصف ديالو هنا، الموديل الاخر نحطو الصف ديالو هنا، ونشد واحد 3 متر ولا 2 متر ونص، تسرحها غير صنداله باش تجر ال client يجيو يتقداو عندك. هادي غنبداو بهذا الموديل هذا نيت اللي ستفنا. هادو النوامر ديالهم من 40، 44، ثمن 38 درهم. هذيك مؤاد جات مع ال pull اللي لابس، تشبه assorti معاه. صافي، شريها ليا. مرحبا. نجيو لهذا الموديل الثاني، هذاك راه موديل. هنا خاصني نشرح شوية حقاش كاين اللي غادي تغلط ليه هذه مع هذه. هذه ال tige ديالها كيبان بحال الثوب. ال tige اللي كندوي على ال tige هو هذا، ال tige هو هذا الفوقاني كيبان بحال الثوب. هذه ال tige ديالها ميكا، الثمن كيف كيف 38، 38. نوامر من 40، 44، من 40، 44. ال série فيه 6، ايضا ال série فيه 6. اللي عنده الاخوان كما قلت لكم 10000 درهم او 20000 درهم ديال السلعه، ما يخليش السيريات بحال هكا، يحل سكوتش والصنداله توقف في الراديه بحال هكا، والصنداله توقف في الراديه هكا، ويعرم على هذا الشكل، يكون العرام، ويجبد موديل باش ما تكرهوش ليه السلعه. يجبد موديل من كاع دوك السيريات اللي عنده يحطهم في الواجهة هنا. اللي بغى النمرة راه هو كيكون حافظ هذاك العرام ديالو كل نمره فين كاين، هذا غير يمشي يجبدها. علاش كنقول لكم 20000 درهم خاصك تستفها بحال هكا على هذا الشكل هذا ولا 10000 درهم؟ لان العين هي اللي كتشري. الناس ملي كيكونوا في الاسواق وكتبان لهم فراشه عامرة سلعه، كتجرهم العين ديالهم لك تماك، كتبيع وتشري مزيان. حاولوا الاخوان اللي عندهم سلعه كثيرة وكيحطوا داكشي قليل وكيستوكيو في الدار، يحاولوا يخرجوا داك السلعة اللي عندهم، يعمروا يشارجوا الطوموبيله ديالهم ويخويوها كامله، وان شاء الله راه بالتجريب غادي تكون النتيجة زوينه. غنجيو لهذا الموديل الثالث، خدينا منه série. ها الشكل ديالو كيفاش مخدوم، كتجي حتى لهاد اللسان هنا وطالع شويه. ها الزواقه، راه ما فيش غير هاد الزواقه، فيه زواقات. الموديل كيكون ملول وزواقه ما كتشبه الزواقه. نوامر من 40 ل 44، الثمن ديالو 38 درهم. غندوزوه هنا. وكاين هاد الموديل تا هو خدينا منه série، النوامر من 40 ل 44. هاد الاخر خدينا ليه غير النوامر الكبار من 40 ل 44، الثمن ديالو 37 درهم. حتى هو ال série كيكون فيه 5 وملون. ونجيو دابا لهاد الموديل العسكري، حتى هو الثمن ديالو 37 درهم. النوامر دائما من 40 ل 44 وفيه اللوان. علاش كنقول لكم فيه اللوان؟ لان كاين شي موديلات اللي كيكون فيهم لون واحد. شتي علاش اي série كندوزو معكم كنقول لكم هذا راه فيه اللوان. اللي كيكون فيه لون واحد غنقول لكم فيه لون واحد. هاد السلعة هادي الاخوان راه ديال شينوا، وديما السلعة ديال شينوا راه كتكون احسن من بعض النوع ديال السلعه. غنجيو دابا لهاد الموديل هذا. دابا هذا راه عزاري، عزاري يعني النوامر فيه من 36 ل 40، الثمن ديالو 35 درهم. النوامر من 36 ل 40، فيه اللوان ولا ما فيهش اللوان؟ كل série. هادو الاخوان دابا هنا غنقولوا لكم هذا ما كيكونش ال série من الاول، هذا كيكون كل série فيه لون. لا بغيتي لون من بغيتي كل حاجة من اللون غتفرض عليك سته، كل حاجة غدي منها سته، كل série احمر ولا كل série اسود ولا كل série ازرق. لا فهم مفهوم، هادشي كامل مفهوم. ها هو série اخر في الباج، زيد ها série اخر في الابيض، على قوة الله اكبر. غنجيو دابا لهاد الموديل النوامه اللي فيه من 40 ل 44، la marque هاي كتشوفوها، ثمن 35 درهم، اللوان مخلطه في ال série. وخدينا واحد ال série من هذا الموديل هذا، ها الشكل ديالو كيفاش داير، فيه scratch، الثمن ديالو 35 درهم، النوامر من 40 44. ودابا غندوي شوية على هاد ال scratch ديال العيالات. العيالات ما كانوش كيدير لهم scratch، ها هما تهلاو فيكم، دار لكم صنداله فيها scratch، عيالات وبنات شابات. هذه الاخوان والاخوات النوامه اللي فيها من 36 ل 40، ثمن 35 درهم. اللوان العيالات والبنات راه عزيز عليهم يشوفوا اللوان، راه ماشي بحالنا حنا، لا ما عندنا سوق. ها تكون الصنداله قدنا صافي خذ. ها هما اللوينات، كاين هاد اللون هذا غنجبدوها حبه حبه، لون بلون، scratch ب scratch، والثمن راه واحد 35 درهم. ها هي كاينين ثلاثة تلوينات اللي فيها ال série، كيكونوا فيه ثلاثة اسود وواحد وواحدة بيضة وواحدة غوزية، وواحدة غوزية. ونزيدكم قضية أخرى، كاينة 30 34 35 34 درهم الثمن ديالها، ناقصة بدرهم. وخدينا واحد الموديل من هذه حتى هي النوامر من 40 44، الثمن 30 درهم. هذه ال série كيكون فيه لون واحد، هاد اللون اللي كتشوفوا قدامكم هو اللي كاين. وهاد الموديل الاخوان راه جديد ورخيص كما سمعتوا الاخ، جديد ورخيص ديال 30 درهم. يلا دخل السوق غير اليوم، غير هاد الصباح دخل السوق. كاين هاد الموديل هذا اسبرو، الشكل ديالها فيه هذوك الحبيبات، هذاك الشيء علاش سماوها الحريفيه اسبرو. النوامر من 36 40، والثمن حتى هي 30 درهم. غير اللي ما بغاش ينوض يبيع ويشري، طلع ما يدار، والسلعه الحمد لله راه رخيصة وتقدر تاكل فيها طريف ديال الخبز. حنا ما كرهناش كل واحد او كل وحده غيشوف شي موديل اللي كان عنده déjà يقول لي بشحال خادو، يكون داز عنده دوزو ولبسو، بغيت نعرف الثمن شحال خادو باش تعرفوا هادشي واش فيه طريف ديال الخبز ولا ما فيهش طريف ديال الخبز. هاد الصنداله راه فيها ما يدارش هي، وزيدون على ذلك راه وقيتها هادي، الحال عندنا بعدا في كازا راه سخون الحال، والبرهان هو انني لابس نصكم، ها نتوما كتشوفوا نصكم خارج في الصباح بنصكم. اخوان غادي نشوفوا دابا الا كان شي جديد غادي ندوزوه معاكم. السلعة اللي طلب لينا مول 2300 درهم حدا هنا. حدانا هي هدايا. هاي باش ما تغالطش ليكم، غنبداو من هنا، غنجروها حتى لهنا، غندورو بصبعنا. هذيك ديال الصبع لا غنحيدوها ليه، هذوك السيريات لا غيتجروا ليه، غنجيو لهادي مع هذا، هذيك الايزي حتى هي لا. هايا الله يجعل شي بركه. 2300 درهم تجيب لك هاد الموديلات، اللهم بارك. يعني راه تاكل فيهم طريف ديال الخبز ان شاء الله. بنادم اهم حاجة هو ما يبقاش مريح. غندوزو دابا الموديلات الجداد، غنحاولوا كل فيديو غنصوروا لكم واحد 5 الموديلات اللي ما صورناهمش. بحال دابا هاد الفيديو دخلنا واحد الموديل ما صورناهش في كاع الفيديوهات اللي عندنا، راكم شفتوه. وكاينين الموديلات اللي صورناهم في فيديو، ولكن ماشي هاد الموديلات كاملين كيتصوروا في فيديو واحد. كتقدر تلقى موديل في فيديو في نهار 3، وتلقى موديل اخر عاوتاني في فيديو نهار 5 في الشهر، وتلقى فيديو عاوتاني نهار 9 في الشهر فيه وحده. كل فيديو كتلقى فيه وحده وموديلات اخرين. دابا غادي نجبدو 5 الموديلات ندوزوهم. غنبداو بهادي، هادي ما دوزتهاش بعد انا معاكم ولا يوسف. هادي الثمن ديالها 40 درهم، الوان عسكرية، نوامر من 40 ل 44. الخدمة اللهم بارك حتى توصلك السلعة او لا تجي السلعة وتعزلها بيدك وتشوف الخدمة بايدك وبعويناتك. غنجيو لهاد الموديل هذا ماساج، الثمن ديالو 30 درهم. ها هو الشكل ديالها كيفاش داير. نوامر دائما من 40 ل 44، ال série دائما فيه 6 او 5. غنجيو دابا الموديل هذا الثمن ديالو 30 درهم، نوامر من 40 ل 44، ال série كيكون فيه 6. غنقدروا ندوزو واحد 3 الموديلات او 5 الموديلات ديال الصنداله ديال لودو حتى هي. هذه واقيلا دوزتو ولكن نعاود نبينو. 50 درهم الثمن ديالو، 50 درهم، ال série فيه 6، نوامر من 40 ل 44. دابا غادي نمشيو للصنداله ديال لودو. الصنداله ديال لودو هي اللي معروف الثمن ديالها، كتراوح ما بين 10 دراهم، 11 درهم، 13 درهم، ولكن راه ماشي كتباع سيريات، كتباع كارطونه. فيها بشحال الاخ كارطونه هادي؟ هاد الام هاد شحال فيها كارطونه؟ فيها 20. تاخذ كارطونه ولا 2 كارطونات ولا 3 ولا 20 كارطونه، وفيها ال marron فيها الاسود. ندوزو هاد الموديل 17 درهم. اش قلت لكم، السلعة كثيرة والعين حيره، ما كبقيتش كنعرف انا مين نبدا التصوير. السلعة كثيرة والعين حيره. هذه الفريزه دايرة 18 درهم، série فيه 6، هذا تقدر تاخذ série. هذا 17 درهم حتى هو ال série فيه 6. هذه بوحدها اللي كارطونه، تاخذ كارطونه هذه ديال لوضو ديال 10 دراهم. كاين هذا الموديل هذا او ان 17 درهم، اللوينات ها هما كيبانوا لكم. كاين هذا الموديل حتى هو 19 درهم. كاين هذا الموديل 16 درهم. وهذا الشيء الاخوان باش تعرفوا هاد الموديلات كاملين راه بال remise. هذه normalement خاصها تكون 18 درهم، حيدوا لكم درهم ديال ال remise بقات 17 درهم. يعني ال remise كتحيد فيه واحد 10%، تقامت عليكم هذه ب 17 درهم. كاين هذا الموديل هذا 17 درهم. كاين هذا الموديل 20 درهم. كاين هذا الموديل 17 درهم. نجيو للصابوات شوية ديال البلاستيك. كاين هذا الموديل 19، كاين هذا 17. اعطيني محبوبه الجماهير يا يوسف، يوسف محبوبه الجماهير. حلومه فكرتنا في الطفوله، ما كان لا كوداسات لا والو، ما كاين غير حلومه والحفا. واعطيني البياضه وتشوفنا. لعبوا بها كره، نطلعوا بها. بياضه وتشوفنا. كنا كنتقدوا بها هذه كاع، كنت مع شحال. كاين واحد الوقيته كانت la mode هذه. الثمن ديالها هما او ميكاويه من 40 ل 44 كتبقى كدير 27 درهم. كتحيد واحد درهم ديال remise كتبقى ب 26. هاد الطريفة كاينه الاخوان، هذاك الشيء راه ماشي عشوائي. ها هي 40 44 27، كتحيد درهم ديال ال remise كتبقى ب 26. اخوان غتكون هي هذه نهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر. كنتمناو نكون عطيناكم افاده وعطيناكم بالفيديوهات حتى لهاد الفيديو شي projet اللي خدمتو عليه او اللي باغيين تخدموا عليه وفدناكم. كنشكركم على طيلة المتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.